السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصدقاء وصديقات قناة مي بروميير با اون فرونسي. مرحبا بكم في فيديو جديدة اللي غادي نفهموا فيها إن شاء الله لو مود سوبجونكتيف. قبل ما نبداو، إلا كنتي أول مرة كتشوف القناة ديالي ما تنساش تشترك، خلي لي لايك وشي تعليق زوين. يلا نبداو على بركة الله. لو سوبجونكتيف اول حاجه خاصنا نعرفوها هي لا ديفينيسيون ديال لو تيرم، التعريف ديال لو سوبجونكتيف. شنو هو لو سوبجونكتيف؟ alors le subjonctif est un mode personnel. C'est un mode personnel qui sert à exprimer une action hypothétique. C'est le mode de l'irréel et de doute. شنو كتعني هاد الفقره؟ Le subjonctif est un mode personnel. رانا ديجا فرقنا بين les modes impersonnels و les modes personnels. اللي باقي ما شافش لا فيديو يدخل القناه غادي يلقى اول فيديو على les modes et les temps باش فرقنا بين les modes personnels ou les modes impersonnels. Qui sert à exprimer une action hypothétique. هنايا le mot hypothétique veut dire مفترضه. hypothétique ça vient de hypothèse. hypothèse هي الفرضية، يعني جاية من فرضية. exprimer une action hypothétique يعني كيبين لينا ولا كيعبر لينا على واحد l'action hypothétique مفترضة، يعني ماشي واقعية. c'est le mode de l'irréel. l'irréel يعني شي حاجة غير واقعية، العكس ولا الضد ديال réel. et de doute وديال الشك، بمعنى ان لو سوبجونكتيف كنعبروا به على واحد الحاجه اللي كتحتمل لينا الشك، اللي ماشي رانا متاكدين منها، ما راناش سور من هاد لاكسيون هادي. هنايا ضروري ما خصنا نستعملوا لو سوبجونكتيف وماشي لانديكاتيف. دابا غادي نشوفوا لا فورماسيون ديال لو سوبجونكتيف. دوك لي 3 بوين ça veut dire que قبل que كاينه واحد لا بروبوزيسيون برينسيبال، واحد الجمله من بعد كيتبعها que plus sujet plus verbe au subjonctif. يعني لا فورم باش كنشكلوا السوبجونكتيف ديما غادي تلقاو ديك que تبعها sujet تبعها الفيرب مصرف في السوبجونكتيف. alors subjonctif كيجي على هذا الشكل. ناخذ مثال exemple j'aimerais qu'il soit là. j'aimerais qu'il soit là. alors j'aimerais قلنا هذه هي la proposition principale. عندنا que زائد il اللي هو السوجي و soit اللي هو le verbe subjonctif مصرف. d'accord. alors ولكن واحد الحاجه خاصنا ضروري نردوا لها البال، c'est que même l'indicatif aussi pour l'indicatif on peut utiliser la même formation. يعني هاد لا فورماسيون هاد الشكل اللي فيه que sujet و الفيرب subjonctif نقدروا نلقاو نفسها l'indicatif، بمعنى que plus sujet plus verbe في l'indicatif. alors comment faire pour choisir le mode convenable pour construire notre phrase correctement؟ اذا شنو هو الحل؟ كيفاش غادي نقدروا نختاروا لو مود كونفونابل، الصيغه المناسبه باش نشكلوا لا فراز ديالنا بالشكل الصحيح؟ alors l'indicatif هو ضد subjonctif. غادي نفهموا علاش. l'indicatif c'est le mode de la certitude. هو واحد الصيغه دو لا certitude ديال اليقين، حنا متيقنين من واحد لو في انه وقع. مثلا je suis sûr qu'il est content de son cadeau. انا متاكد بالله هو فرحان بلو كادو ديالو. je suis sûr qu'il est content de son cadeau. هنايا رانا متاكدين. alors مادام رانا متاكدين استعملنا شنو؟ استعملنا لو verbe être في لو présent de l'indicatif. استعملنا لو verbe être في البريزون دو l'indicatif، يعني لو مود اللي تستعمل هنا هو l'indicatif. علاش؟ حيتاش كنبين واحد لاكسيون، واحد الفعل دار on est sûr من هاد الفعل هذا. alors c'est le mode de certitude. على عكس le subjonctif c'est le mode de l'incertitude. العكس ديال certitude بمعنى كيحتمل الشك. ناخذ مثال باش نفهمو. je ne suis pas certaine، انا ما متاكدش qu'il soit content de son cadeau. انا ما متاكدش بالله غيكون فرحان بلو كادو ديالو. alors هنايا
عندنا واحد لاكسيون اللي كتحتمل الشك، يقدر يكون فرحان يقدر ما يكونش فرحان بلو كادو. الوغ هنا ضروري ما خاصنا نستعملو لو سوبجونكتيف. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا الفرق بين لي دو مود لانديكاتيف سوبجونكتيف. على ذكر لانديكاتيف، اللي باقي ما شافش لا فيديو اللي شرحنا فيها الدرس ديال لانديكاتيف يدخل يشوفها. quand utiliser le subjonctif. alors فوقاش غادي نستعملو السوبجونكتيف؟ حنا ديجا عندنا واحد الفكره على ان السوبجونكتيف كنستعملوه فاش كنكونوا شي حاجه ما متاكدينش منها 100%. ديجا غادي نذكركم بلا فورم ديال السوبجونكتيف كتجي على هذا الشكل que plus sujet plus le subjonctif. ناخذوا هاد لا فراز je souhaite que tu sois présent. je souhaite que tu sois présent. alors هنايا شنو عندنا؟ عندنا la proposition principale اللي هي je souhaite اتمنى que tu sois présent أن تكون حاضرا. alors هذيك أن تكون tu sois que tu sois هاد لا فورم هادي كما كتشوفوا que ديجا عندنا que السوجي هو tu le verbe subjonctif هو soit. دابا هاد l'expression ولا هاد la proposition principale شنو كتبين لنا؟ كتبين لنا le souhait. le souhait هو التمني. اذا اول حاجه خاصنا نعرفوها باش نستعملو السوبجونكتيف، خاص الجمله اللي قبل ديك كو تكون فيها التمني، نكونو كنتمناو شي حاجه. الوغ اوتوماتيكمون ولا ديريكتومون مورا لو سوي كيجي السوبجونكتيف. ضروري ما خاصنا نديرو السوبجونكتيف، ما خاصناش نديرو لانديكاتيف. جو دوت qu'il ait réussi son examen. je doute. alors هنايا عندنا je doute, on est devant le doute. شك. حتى فاش كتكون عندنا لا بروبوزيسيون برينسيبال فيها الشك، انا شاك، فضروري ما كيتبعها لو سوبجونكتيف. je doute. alors عندنا لو سوي لو دوت. ناخذ مثال اخر il faut que tu viennes. il faut que tu viennes. il faut هنايا هاد l'expression indique quoi؟ il indique l'obligation. l'obligation الواجب، خاصك تجي، خاصك تجي que tu viennes. il faut que tu viennes. هنايا le verbe venir مصرف في السوبجونكتيف. علاش؟ حيتاش la proposition principale il faut عندنا l'obligation. je veux que ma famille soit fière de moi. je veux que ma famille soit fière de moi. بغيت العائله ديالي تكون مفتخره بيا. je veux que ma famille soit fière de moi. هنايا que ma famille soit عندنا que هي ديك لا conjonction، ma famille هو sujet، soit هو le verbe subjonctif. alors عندنا je veux c'est la proposition principale. indique quoi؟ indique la volonté، الرغبه. je veux بغيت، je veux كتبين الرغبه. alors لحد الساعه ذكرنا لو سوي، ذكرنا l'obligation، ذكرنا لو دوت و لا فولونتي. alors فاش كنبغيو نعبروا على الرغبه ديالنا on doit utiliser le subjonctif. j'exige que vous parliez français. j'exige que vous parliez français. هنايا le verbe parler درناه في subjonctif. pourquoi؟ جا قبلو j'exige. alors هنايا هذا le verbe هذا كيعني كنلح عليك انك تتكلم بالفرنسيه، كنلح عليك. alors هنايا j'essaie de faire quoi؟ de donner un ordre، كنعطي بحال امر. alors هنايا باش كنعبروا على الامر كنلح عليك que vous parliez français. ضروري ما خاصنا l'expression اللي موراها نستعملوها في subjonctif. il est nécessaire que tu prennes tes affaires. il est nécessaire que tu prennes tes affaires. il est nécessaire يعني من الضروري que tu prennes تاخد معاك tes affaires حوايجك. alors il est nécessaire هنايا هاد l'expression indique quoi؟ الضرورة، la nécessité، الضرورة. il est nécessaire que tu prennes tes affaires. ضروري مورا الضرورة ولا واحد العبارة اللي كتبين لينا la nécessité أننا نديرو le verbe subjonctif. je suis contente qu'il fasse beau. je suis contente qu'il fasse beau.
هنايا كيفاش عندنا استعملنا السبجونكتيف علاش حيتاش عندنا جو سوي كونطونط. شنو كتبين جو سوي كونطونط؟ كتعبر لينا على احساس انا سعيده جو سوي كونطونط ou bien je suis heureuse. alors ici on est devant l'émotion. عندنا l'émotion بغينا نعبروا على احساس سواء راني مثلا سعيد ولا حزين، فهنا ضروري ما خاصني موراها ديريكتومون ندير سبجونكتيف. il se peut qu'il neige. il se peut qu'il neige. هنايا شنو عندنا؟ il se peut يعني la possibilité، يمكن غادي يطيح الثلج. alors il se peut qu'il neige استعملنا السبجونكتيف علاش؟ عندنا il se peut indique quoi؟ الإمكانية la possibilité. شوفوا معايا هاد لافراج. je ne pense pas que le cours soit difficile. je ne pense pas ما كنظنش ان الدرس غيكون صعيب. alors هنايا je ne pense pas شنو كتبين لينا؟ رأي سلبي opinion négative، ماشي رأي إيجابي. عندنا la négation ne pas. je ne pense pas ما كنظنش que le cours soit difficile. هنايا ضروري من بعد une opinion négative نديرو subjonctif. quelques conjonctions. alors حتى قدام بعد أدوات العطف لي كونجونكسيون غادي نعطيكم واحد جوج الامثله، وما كاينش غير هاد الجوج، كاينين بزاف غير باش تفهموا كو من بعد ادوات العطف ضروري ما خاصنا نديرو السبجونكتيف. ناخذ مثال بحال bien qu'il soit âgé il est très actif. هنايا bien que موراها ديريكتومون درنا le verbe subjonctif. علاش؟ حيت عندنا l'expression bien que. La même chose pour l'expression avant que. avant que. je ne partirai pas avant que tu me dises la vérité. هنايا le verbe dire subjonctif. علاش درنا في subjonctif؟ حيت عندنا العبارة avant que. خاصنا نردو ليه البال هو le verbe espérer. alors le verbe espérer ماشي هو le verbe souhaiter، ما كيعنيناش souhaiter. espérer كتعني ننتظر شي حاجة، الانتظار، كننتظروا انك تنجح ولا كنترقبوا النجاح ديالك. سويتي هي كنتمناو، تمني، اتمنى. وكاين فرق بين التمني، اتمنى يعني الحاجه اللي كنتمناها سي لو سوي. هنايا هاد الحاجه اللي كنتمناها تقدر توقع تقدر ما توقعش، ولكن ملي كنقولوا اسبيري هنايا من كننتظروا شي حاجه اللي حنا متاكدين انها غتكون وكننتظروها. ناخذ مثال باش نفهموا اكثر. J'espère que tu gagneras. J'espère que tu gagneras. Alors هنايا استعملنا le verbe espérer وعندنا gagnera فاش من temps c'est le futur simple ou le futur simple de mode indicatif. علاش استعملنا l'indicatif؟ حيتاش كما قلنا espérer ماشي شي حاجه اللي ما تقدرش تكون ولا مازال شاكين، يعني شي حاجه اللي متاكدين انها غتكون غير كننتظروها. j'espère que tu gagneras. هنايا gagnera استعملناها في le futur simple ديال l'indicatif. mais faites attention، ما بغيتش ندخل معكم في لي ديتاي. pour le verbe espérer من كيكون في l'impératif فضروري ما كنتبعوه بالسبجونكتيف، ومن كتكون عندنا une phrase فيها l'interrogation سؤال بلو verbe espérer كنختاروا يمكن لينا نستعملو السبجونكتيف كيف ما يمكن لينا نستعملو l'indicatif. alors غادي نفوتو دابا لي طون دو سبجونكتيف. غادي نختمو بلي طون دو سبجونكتيف فيه لو سبجونكتيف بريزون وفيه لو سبجونكتيف باسي. هاد لي دو طون كنستعملوهم في لوغال. alors هما اللي كيتستعملوا في لوغال بزاف. بالنسبه لو بلوس كو بارفي دو سبجونكتيف و لامبارفي دو سبجونكتيف هادو كيتستعملوا في ليكري بزاف وما كيهموناش لان كيكونوا بزاف في لا ليتراتور فرونسيز كنحتاجوهم فاش كنبغيو نكتبوا. حنا اللي كيهمنا هو لو سبجونكتيف بريزون و سبجونكتيف باسي، وان شاء الله نديرو فيديو خاصه على لي طون كاملين. كنتمنى انني نكون فتكم في هاد لا فيديو. الا كنتو فعلا استفدتوا خليوها ليا في التعاليق. نشوفكم في فيديو جايه ان شاء الله.